اخويا سلامات، اشوف انك تفكر. ايه يا نجيب، افكر بالضربة الجاية وين وبيا خاصرة من خواصرهم. شاشركني وياك، انا هم اخوك ودورات خوش افكر. ودورات تخربها يا نجيم. اسمع مني واللي يفيدك اخذه. لا، انا وحدي الافكر واخطط، وانتم عليكم تنفذون. شنهي؟ لازم مالك ثقة بينا. انا ما له ثقة الا بروحي، ومن انام انام عين وعين وعين عليكم اكثر من الجاي ياخذ ثار منهم. هاولك بشر، شو الاخبار؟ يقولون ناقلين مستشفى الكوت. وصفه ما مات. لا تأسف يا نجيم، كل من ويومه، وإن كان أمس موش يومه باكر.